بدونك هذه الحياة فراغ، بدونك هذه الحياة فراغ، ووحدك من يستحق الحياة. فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سريت بروحي فيا سعد روحي، وكان هواك بدوني أنا. على كل شيء رأيت وجودك، حتى على بسمات الشفاه. وفي الماء لما أردت الشراب، وفي الزهر لما تنام شذا، وفي الشمس حين أضاءت جمالا، وفي البدر حين أنار دجا، وفي الروض حين تفتح ثغرا، وماس النظير به والمياه وغرد. سلام البنات، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم، نرحب بكم وحده بوحده وين ما كنتوا داخل او خارج الوطن في قناة باربي كيوتي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Alors حبيباتي، نرحب بكم في فيديو جديدة. توحشتوا les routines تاعي وانا توحشتكم بزاف بزاف، و remarquيت في الفيديو اللي فات تفاهمتوا كامل على كلمة واحدة: توحشناك باربي، ما تزيديش تغيبي علينا، توحشنا les vidéos تاعك، توحشنا الطاقة الايجابية تاعك. Alors راني وليت لكم بالطاقة الايجابية. تحبوا تشوفوا les باربي الصغيورين؟ راني وريتهم لكم. هنا كان النهار الاولاني مور العيد، لبسوا حوايج العيد ومشطت لهم، كانوا رايحين يقراو، alors صورتهم لكم. عبالي بلي تحبوا تشوفوهم وتوروهم للبنات ديالكم. هنا صورتهم مع باباهم، وجدتهم، لبست لهم، درت لهم هذوك الكيكينات، درت لهم شوية ريحه، ومن بعد هذاك الكحلوش مات بالغيره. واش نقول لكم؟ قال لي وانا ما ديريليش الريحه؟ قلت له ندير لك، كيفاش ما ندير لك، شي واحد الغيور. ومن بعد هذيك بعثتهم يقراو، رحت عاودت شربت قهوة وحدي، خاطش هذيك القهوة تاعهم نحسها ما تطلعليش الراسي. Alors عاودتها بالكاطو تاع العيد. الله الله، يعني هاد الايامات بزاف هايلين كي يكون كاين الكاطو تاع العيد. وانتم خلاص لكم الكاطو ولا مازال لكم؟ انا مازال لي، قلت نخبي شوية في ال congélateur، كي نتوحشو نجبدو ونخلي شوية نكمل بيه هاد الايامات. شربت قهوة قلت لكم بالطبع، وبديت la routine ديالي تاع النهار كامل. دوك نوري لكم واش واسيت فيها. حبطت شريت، لقيت كانوا حاجات خاصيني، شريت هاد الريحة تاع الدار بزاف هايلة، نحبها بزاف هاد الريحة. شريت هذا، راكو تعرفوا تاع من معروف، تاع الفرنو تاع السبوكات، ما نقدرش نستغنى عليه. هذا منعم الملابس شريته، voilà. وشريت صابون تاع الماشينه. انا نستعمل هذا يا البنات، خاطش انا الحوايج تاوعي كل يوم نغسلهم، يعني يلبسوهم نهار نغسلهم، ماشي دوك الحوايج الموسخين اللي لازم لهم هذاك ال produit الغالي، يعني هذا يساعدني. وجيت هنا attaquيت الصالون. شوفوا، يعني هو كان نقيقي، تعرفوا في العيد نقيتو بالطبع، même كي جاوني ضياف وسط قهوة عندي عاودت غسلت الماعن وعاودت رجعتهم، mais ما رجعتهمش l'argenterie. كنت نقول كان يجيني كش ضيف ولا كنت دايما نخلي الميده محطوطة. دوكا قلت نرجعهم لبلاصتهم، voilà، غسلتهم ورجعتهم بلاصتهم، نرجعهم l'argenterie. يعني هنا نصيحة يا البنات، كي تحبوا زعما تشرو un service تحبوا يشد لكم، تجبدوه ومن بعد عاودوا رجعوه لبلاصتو. انا خليته هكا 3 jours تاع العيد ولا، ومن بعد c'est bon، عاودت رجعته لبلاصتو، خاطر كان تخليوهم يترينيو منا ومنا، تقولوا بعد نرجعوهم ولا نحطوهم بعد تشربوا فيهم، تجبدوا كاس، تاكدوا باللي راح يتكسر لكم، راح يتخسر لكم ال service. يعني كي يتكسر كاس من ال service راح كامل service. انا pour moi انا نرجعو، يعني انا شريت deux services، شوفوا هذا ال noir وهذاك ال rose. ال noir قعدوا لي منه غير زوج، خاطر علاش؟ كنت نستعملو استعمال يومي، كنت نقول معليش انايا ناكل فيه ونشرب فيه، mais بدا يتكسر بالواحد. كانوا فيه 6 تاع قهوة كحلة و6 تاع قهوة حليب، قعدوا لي زوج تاع قهوة كحلة وزوج تاع قهوة حليب. Alors هذه نصيحة مني، كي تحبوا تحافظوا على service، يعني غير يروحوا ضياف غسلوه رجعوه لبلاصتو وما تخلطوهش مع الماعن الاخرين، parce que كان تخلطوه مع الماعن الاخرين يتكسروا، غسلوه وحدو. هنا تانيك اني نمسح في السنيوات تاوعي. يعني تانيك نصيحة واحدة اخرى، هاد السنيوات ما يتغسلوش. شوفوا انا غسلتهم، من داك طيح لك عليهم شوية عسل ولا. شوية قهوة، تحسيها مرمده. بصح الا غسلتيها نصيحة directement حطيها في الشميسه، حطيها تنشف très très bien ومسحيها باش ترجعيها لبلاصتها. انا même هادوك les nappes تاع السنيوه نمسحهم بال produit هذا الامير. voilà نمسحهم très très bien بهذيك هذاك chiffon micro، ماشي microfibre، هذاك تاع الزجاج. يعني كاين، بعد نوريهم لكم كي نشري وحده جديدة نوريها لكم. يعني كان فرق بين microfibre وهذه تاع الزجاج. هذه بزاف هايلة، على بالي كاين بزاف منكم يعرفوها. ورحت نفض الصالون تاعي، يعني حاجة خفيفة، قلت لكم هو كان نقيقي، mais كان يدخل راجلي دايما يدخل يشوف شوية تلفزيون، هاكو على بالكم يتكسل، قال لي خلي لي هذيك الفواره تاع المقروط قدامي، ياكل من داك يضرب حبه مقروط، راه منا رونهولي شوية. مالا واش درت هكا، خملتو شوية شوية، نفض هكا سقمتو، وقفت هذوك المخايد، حاجة تاكو شتو سيختات منا جيلي منا تاع البنات من داك يدخلوا. impossible تلقايه هكا زعما كيما خملتي تلقايه 100%، surtout اللي عندها دراري. كي تكوني براسك وحدك بالك، بصح كي تكوني عندك دراري وراجلك منا ومنا يعني تلقاي شوية تاع désordre. ومن بعد هنا جوزت شوية تاع على الغبرة، مسحت كامل هاد les tables gigantes، مسحت هذاك ال meuble télé. لهنا كاين وحده قالت لي باربي هادو السنيوات ما جاوش شابين لهنا، ما تحطيهمش هنا. نقولك حبيبتي والله ما لقيت وين نحطهم، يعني ما عنديش بايو اللي نخبيهم وهما جايين كبار، يعني حتى بلاصة ما ترفدهم، على بها راني حطيتهم لتما. حتى نلقى لهم كاش بلاصة. نتوما قولوا لي وين راكم حاطين السنيوات تاوعكم. مسحت قلت لكم ال meuble télé، جوزت هكا تجويزه خفيفة. وزدت رحت لهذيك الطابله، شوفوا كانت بالخمامس خمسات خمسات تلقاو فيها، ولا غنمسحها هكذا يوميا، ومن بعد نلقى les traces يقعدوا يمسوها، وانا ما نحملش les traces، و surtout هي noir، نحبها تبري، نحب نشوف هكذا نشوف وجهي فيها. جوزت لها مع الاول راكو شفتو انا ما نمسح directement الغبرة بشيفونه وحده، نجوز قبل بشيفونه نمسح فيها الغبرة، ومن بعد نعاود نجوز لها بهذاك الشيفون تاع السجاج ونرجع. حطيت هاد الفواره تاني كما لقيتش وين نحطها، نحطها هكا au même temps نديكوري بها au même temps نحطها لهنايا. وجوزت الصالون كامل ب l'aspirateur، قلت لكم شوفوا يعني الارض راهي تشعل، mais جوزت لها بهالطريقة حبيباتي. ولينا la routine تاعنا، يا محلى نقالو كان يبقى. ومع الاخر نديرو شوية désodorisant هكذايا، هذا شحال نحبو ريحته تهبل، يفكرني في الايامات تاع التعراس تاعي، كنت نشريه ونواسيه في الدار. alors مين داك ما نشريش نبدل، ومن بعد كي نعاود نشريه نعاود نتفكر. شتو يا البنات كي تشمو ريحه تقعد تفكركم. هذه هي كملتو حبيباتي. au même temps كنت دايرة lavage في الماشينه، كانوا عندي شوية حوايج درتهم يتغسلوا، وراني نخمل في الصالون. يعني toujours نديرو شحال من حاجة في وقت واحد، يعني الا كانوا عندك حوايج ديريهم يتغسلوا، هما يتغسلوا انت راكي شاده جهة واحدة اخرى هكذا باش تربحي الوقت وتستغلي النهار تاعك تواسي فيه شحال من حاجة، باش كي تلحق العشية تكوني واسيتي، يعني نقصتي على روحك. لهنا كانت الشميسه تهبل يا البنات، يا البنات الله يبارك. هاد الايامات تاع الربيع تاع خرج، انا كي نخرج للبالكون يجيوني الدموع، نحب نخرج نحوس mais نقول معليش مازال راهم جايين الايامات ونخرجوا. نشرت هذاك ال couvre-lit تاعي، نشرت survêt ديالو، قلت لكم كانوا عندي شوية حوايج نشرتهم. انا الماشينه تخرجهم presque ناشفين، يعني نضربهم غير شوية تاع الهواء ينشفوا، باش من بعد كي نكمل كامل شغلي نقعد ونطويهم. وهنا كان جاب لي تانيك شوية تاع الخضرة، يعني الخضرة تاع هاد الوقت. كنت انا قلت له جيب لي شوية تاع ال betterave، توحشتو، نحب ال betterave يا البنات نموت عليه. نديرو بالثوم الله الله والخل والزيت، وندير هكا كمية كبيرة ونديرها في باطا ونجبد هكا غير بالعقل. والتاني قلت له وصيتو على الباذنجان، تشهيت زعلوكه الله الله حارة. بناتي ياكلوا الحار، bon ماشي هذاك الحار اللي يخنق، mais تكون هكا شوية شوية حويره تجي بنينه. جاب لي هكا شوية شلاضه، شوية خيار، شوية من اشياء منا، وجاب لي الفول. هو يحب الفول، يموت عليه، يحبوا بواحد الطريقه. دوك نقول لكم كيفاش وانتم قولوا لي est-ce que ديروها. لا لا لا، انا ما كنتش نعرف هذه الطريقة في دارنا، mais كي جيت لعندهم لقيتهم يواسيوه. شوفوا، يفوروه très bien بالملح، ومن بعد من الكسكاس يديروا له هكا morceau تاع زبدة مليح ويخلوه يذوب عليه، يجي بنين يا البنات صراحه. même انا ولا يعجبني، وليت ناكلو. هنا شويت هذيك الباذنجان، درت لها شوية تاع الثوم، شوية تاع الزيت. وهنا كانت عندي la sauce tomate اللي طيبتها معاكم، sauce tomate normale، ولا ما عندكمش، ما كنتش مطيبينها، ديروا طوماطيش. زدت لها شوية tomate concentrée، شوية les épices، ملح، فلفل كحل، شوية عكري. وهذيك الباذنجان راهي تتشوى، من بعد نقيها ونحطها في هذيك la sauce تاعي ونزيد نشوي لها شوية فلفل. هذا ما كان. او جاييني على الوصفات الصيفيه، انا نحبهم ويجوا سهلين وبنان. voilà، خليتها تكتك. شوفوا هنا كي عقدت، زدت لها هذيك الباذنجان وهذاك الفلفل ونخلطهم كامل مع بعض. يعني وصفة سهلة وبنينة. ومع الاخر ندير لها شوية زيت زيتون، هي تحب زيت زيتون، يعني تقدر طيبيها غير بزيت زيتون. انا طيبتها بزيت normal وزدت لها مع الاخر. هنا غليت هذاك ال betterave وشرملته بالثوم، الله الله، وحطيت نص حطيته في الباطا ونص حطيته ناكلوه. نقيت تاني الفول ودرتو يفور وزدت له هكا morceau ات تاع زبده، خليتهم يذوبوا عليه. يعني سيو شوية وشوفوا. انا ما كانت تجيني bizarre كي نشوفهم ياكلوا هكا، mais كي سيتها صراحة عجبني، وليت انا ثاني نحبو نتشهاه. يعني هذيك الزبدة تذوب تولي شغل كلي la sauce. وهاد الفول ما يكملش بلا خبزه تاع المدلوك، الله الله. درت مدلوك، المدلوك اللي هو كسره تاع الفارينه normal بالزيت والملح. هذا ما كان. خليتها تريح. ومن بعد هنا كنت وجدت كلش، قلت المدلوك نطيبو اخر دقيقه. رحت الله الله نتهلا في هذيك العميره. دائما ما تنسوش روحتيكم يا البنات. يعني انا كي يكون هاد الوقت نحب هكا les petites robes. عندي انا سخانه في داري وبرا تانيك، عفوا، راهي سخانه، alors يعجبوني هاد les petites robes، نحب ندوش وانا نلبسهم. اني نستعمل هاد le shampoing Dove مع l'après-shampoing تاعو، بزاف هايل، surtout الشعر المصبوغ. انا مع الصبيغه لازم لك شامبوان يكون حنين على الشعرة ويكون يغديها. هذا Dove بزاف هايل. وثاني كان يستعمل هاد la crème à base de plantes تاع Proderma، مليحة لل corps و même مليحة لل visage، مكتوب فيها ال visage، بزاف هايلة. انا نستعملها ليديا هكذا و فيها ريحه بزاف شابه، شغل كلي فيها ريحه النيفيا وترطب لك، même تحسي يديك حنان، surtout كي حنايا هادو الماعن هذا مسيح يدينا مساكن نهار كامل هما في الماء. alors هادي ترطبهم، تحسيهم بزاف رطبين وحنان، même ما يتشقوش، ما يكحالوش دايما، surtout اليدين. يعني ما نفيقوش كي نكونوا داخلين على هذاك الشغل، mais من بعد تشوفي هذوك اليدين تاعك مشققين تكرهي حياتك. alors انا دايما لازم لي هكذا une crème، كل مرة واش نخير ماركة نسييها. وبلا ما ننسى ندير هذوك les accessoires تاعي، bien sûr لمسه الانوثة هي هاد les accessoires. Bracelet رقيق هكا تاع كل يوم، نحب حاجة في الرقيق نواسيها. تانيك بلا ما تنساو الشعر تاعكم، ديروا له شوية تاع السيروم ولا شوية هذاك بديل الزيت. هادوما اساسيات، حاجات اساسيات للمراة باش تطلع لها ال moral وتحس روحها bien وتحس روحها à l'aise وتبدا نهار جديد وتحس روحها فرحانة وتقدر تعتني بالاسرة تاعها. لازم تعتني بروحها حاجة الاولى. alors هنا بعد ما نكمل التدويشه تاعي نرطب يديا ونجي لهنا ندير هذا anti-âge تاع les yeux تحت contour des yeux، بزاف هايل ويجي رطب. يعني جابوه لي cadeau، على بالي بلي ماركه، جابوه لي cadeau، ما باليش كاع شحال يدير، بصح عجبني بزاف بزاف. يجي déjà كي نواسي غير في صباعي نحسو بزاف رطب. كيما نعرفوا هذيك la zone بزاف بزاف حساسة وبزاف يجوا فيها كيما نقولوا les rides. كاين بزاف بنات عندهم les rides لتما malgré يكون l'âge تاعهم صغير. هنا لازم تكون تروحي ل dermato. يعطيك هكا un anti-âge spécial على حسب la peau تاعك، على حسب l'âge ديالك، باش ما يكملوش هكا يكمشوا لك كاع وجهك وانتي صغيرة. تعجبني تاني هاد النيفيا، انا عندي la peau mixte، alors نديرها في les zones اللي تكون secs في ال visage ديالي. كانت ديرها ماما وعلمتها لنا، يعني انا ماما jamais خطاتها هذيك النيفيا، يعني هي تاع اليدين مكتوب فيها تقدروا ديروها في الوجه. بعد ما نرطب الوجه تاعي وندير هذاك l'anti-âge تاعي، ندير هنا fond de teint، ندير شوية برك، يعني ماشي كل يوم ندير fond de teint يا البنات، mais داك نحب نديرها، داك ندير غير le soin تاعي ونرطب la peau تاعي نيدغاتيها و هذا ما كان. ومن داك هكا نحب نماكيي شوية، تنفح لي surtout في هاد الايامات، يعني نحب هكا نتهلا شوية في روحي، ندير شوية تاع fond de teint، شوية تاع la poudre وشوية تاع الماجيك اللي ما نستغناش عليه. Voilà، déjà خلص لي الماجيك تاعي، يعني rouge à lèvres نحبو كاع في حياتي هو الماجيك. قولوا لي نتوما est-ce que تحبوه او خلص لي لازم نشري واحد اخر. هذا ما كان. ونطراسي شوية حواجبي، bien sûr اللي عندها حواجبها بزاف رقاق تطراسيهم ب crayon يوالم le teint تاعها، ما تفونسيش، ما لازمش تفونسيو هذوك الحواجب حتى تولو moches. شوية شوية يا البنات، يعني تمدوا un éclat للوجه تاعكم. هذا ما كان. انا هادو اللحظات هما اللي نموت عليهم، شوية تاع البارفان، انا نحس روحي مولات الدار، يعني الوقت الاخر كامل ما نحس روحي مولات الدار، mais كي نجي هنا نتهلا في روحي وندور على داري، نشوف هكا عشاتي مديسيديا وجدتها معني مغسولين، نحس روحي مولات الدار. Voilà، هنا صورت لكم à peu près، هنا سامر صورت لكم à peu près، يعني قلت لها صوري، انا كنت نوجد، زدت قليت لهم غير البيض. نقول لكم حبيباتي تهلاو في روحكم، ما تنسونيش ب j'aime، commentaire شباب وقلوبه المعجزات، ديروا لي قلوبه شابين. نقول لكم حبيباتي الى اللقاء.